رئيس الحكومة نجيب ميقاتي بحث مع رئيس الهيئة الاقتصادية الوزير السابق عدنان القصار المشاكل التي تعترض موضوع سلسلة الرتب والرواتب. وكشف القصار عقب الاجتماع عن لقاء بين ميقاتي والهيئات الاقتصادية نهاية الأسبوع الجاري أو بداية الأسبوع المقبل.